المانيا يدرس فيها هناك هندسه عشان يشتغل. لازم الكلام ده كويس جدا نكون فاهمينه. ان مش بحب اقول الكلام ده كتير، بس خايب بلاد وخايب بلاد غيره. ويعني الكلام ده احنا كبار قوي ان احنا نتكلم عنه، او ان احنا نتريق عليه، او ان احنا مثلا نقول يا عم ده انا هيبقى معاه عربيه ايه. لا لا لا، الكلام ده مش هعرف اوصل له، لان اللي انت هتوصل له او الديدلاين اللي انا هقول لك عليه دلوقتي هيكون لازم متناسق مع الاهداف. بمعنى ما تقوليش انا عايز يبقى معاه عربيه فراري كمان سنتين. احنا برضو لازم تكون واقعي، لازم تكون واقعي دايما في الاهداف اللي انت بتحطها، عشان برضو ما تظلمش نفسك وتظلم مجهوداتك. بمعنى مش هقول مثلا ان عندي كمان 3 سنين لازم اكون متجوز وعندي تاون هاوس وعندي عربيه فراري او عربيه بورش وعندي 4 عيال. انت كده مش بتحقق اهدافك بقى، انت كده بروس وين. يعني احنا كده بدانا بقى ايه، دخلنا في فيلم باتمان، وان انت معاك اصلا الكلام ده، وان انت عيلتك غنيه. دي يعني طبعا لو انت عيلتك غنيه الموضوع ده بالنسبه لك هيبقى اسهل بكتير يعني. بس خلينا نتكلم عن نفسنا، سيبك من عيلتك غنيه او عيلتك مش غنيه، ده لا يعيبك او لا يزيدك بشيء، بس انا بتكلم على نفسك انت. انت تاني حاجه، وهي انت محتاج كام في حسابك البنكي عشان تعمل كل الكلام اللي انت بتقول عليه ده، سواء مليون سواء 5 سواء 10.